مرحبا بكم اخواتاتي في قناة نونا فاشن. ان شاء الله تكونوا كامل لاباس وباحسن حال. اخواتاتي اليوم جبت لكم موديلات قناض العيد، موديلات بزاف انيقين وباهين، نتمنى ينالوا اعجابكم. احدث موديلات القناضر اخواتاتي تاع المناسبات وللعيد، ان شاء الله ينالوا اعجابكم. شوفوا هذا الموديل خرج جديد شحال باهي تاع دار، بزاف انيق وباهي خواتاتي، ستايلو روعه موديلو. même هذا اللون، هذا الموديل باهي وكيما الاخر بصح مختلف اللون. حتى هذا الموديل باهي تاع القطيفه، تقدروا تهزوا عليه الموديل الخياطة، بزاف انيق وباهي و simple. موديلات روعه خواتاتي، نتمنى ينالوا اعجابكم. واذا اعجبكم الفيديو اعملوا اعجاب واشتركوا في القناة ليصلكم كل جديد. نتمنى لكم فرجه ممتعة ويعجبكم موديلات. وفي الاخير نقول لكم الى اللقاء والى فيديو اخر ان شاء الله.